السلام عليكم مشاهدي العزاز، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ مبروك عواشركم، تعاوشروا وتعاودوا ان شاء الله. ايوا سمحوا لي الخوت على هاد الغبورات، الظروف خاصة. الاخوان كي دايرين؟ بخير؟ هانيين؟ مهنيين؟ دايرين مع الصحه؟ كي دايرين مع رمضان؟ كلشي بخير؟ بغيت نشارك معكم، بغيت ندير واحد المسيمنات معمرين، بغيت نشاركهم معكم. هنا عندي زلافه ديال ال force ونص زلافه ديال الفينو، عندي شوية ديال الخميره، عندي شوية ديال الخميره ديال الحلوى الحمراء، شوية الملح، شوية السنيده، وغادي نخلطهم نعجنهم وغادي نخليهم نديرهم في شي moule وندوز نوجد الحشوه ديالهم باش غنعمر وغادي نشاركها معكم. وسمحوا لي الاخوان، ماشي ما بغيتش نبان معكم، ولكن راني كنصايب في سناني. نهار اللي غنكملهم ان شاء الله غنولي نبان معكم. دابا نتوما حبابي، العجينة غير كنجمعها، ما كندلكها، ما كناخذ معاها، تاخذش معايا كاع المجهود، غير كنجمعها بالماء. كنعجنها بيد وحده وشاده التليفون بيد وحده. غنجمع العجينة ونرجع معاكم. نتوما حبابي، من بعد ما جمعت العجينة نتوما خليتها مطلوقه، جبت هاد البانيو وعندي درت فيه شوية ديال الزيت وغادي نجمع العجينة ديالي نديرها هنا ونخليها. درت هنايا البانيو فيه شوية الزيت وغنخليها. غادي ندوز نعجن العجينة ديال البيتزا. دابا غادي نعمر عندي الحشوه هنايا: الفلفله الحمراء، الخضراء، الكفتة، شوية البصله. انا كنخبز في المسيمنات. وانا يلا كنوجد في الطابله ديالي، غنعمرها تاي. هنا سلقت البيض، زيت، قرب المغرب ونديرهم غير يذوب الفرماج صافي. خلينا الحوت وندير البيتزات في الفران. ايوا الطويبله ديالنا هنا، العصير، l'avocat، هنا banane وتفاح. الطويبله ديالنا هنا، اتاي، حريره. سيرو.